أزول أزول يا تيما نون، مرحبا يسون، صحة العيد نون، يا عيد نون تما ربوح، يا عيد نون العواشر إما ربوحنا إن شاء الله. سلام كهتوي مغايرة ونت لا فيديو اش كتشي تكسكوين سعدة يا إذا. أحلى سلام لأحلى متتبعين. اليوم نقولكم صحة عيدكم، عيدكم مبارك. اليوم جيتكم بفيديو متنوع، جيتكم من مقتطفات واش درت في النهار الاول والنهار الثاني تاع العيد. جاز normal، جاز عادي جدا، لا زوخ لا فوخ، جاز normal وجاز شباب، والحمد لله. أمشي وندني غون تسعدي شي طاح شي طاح سكوس ني غام زوارو أما داس ني غنكانو الليل. وكي داسنا مزوارو. من بعد من نفطر، زوج دعوتو كل فطور نفطر الكلية، وبعد ثمديت ويش اش نخدم ذي غيميا ما يكفوش شغل ذي غيميا. بعد نتمد ايزي مالا كاع نشطح اسن تكستاضوط كيني غادي بوحره، خاطر يمكن تزرا كل ما ما تاضوط وخدمنا لازم وتفنا لي ما ننسن صافي هكا غادي بوحره او ميم طون غادي ربي اكسون. هنايا حبيباتي بعد ما فطرنا وكملنا هنا مع العشيه، قعدنا ما عندنا ما نديرو. وبعد راجلي واش دار، احكم هذا الخروف الصغير ينحيلو في الصوف هكذا باش يتهوى ويكبر بالخف ويا ربي شحم ولحم. شوفوا كيفاش الطريقه كيفاش ينحيلو الصوف. صح كي تشوفوها طريقه سهله، بصح كي سيت لاول مره سيت كيفاش ينحيو الصوف، ما قدرتش، ماشي ما قدرتش، خفت نقطع له الجلد تاعو يغيظني. وبعد حاولت درك تشوفوا كولا كيفاش تنحي الصوف للخروف. ذاكي ثورة ثبات la méthode امكي تكسن تاضوطو خرف ينزريغ اطاس اطاس نويالا surtout الجيل كي نتورا اطاس نويالا la façon هي نزرا بلي كنت نتاعي سيمالا بي فرجت خاص الله فرج وتزهو توي كي تكسن تاضوطو خرفي إذا زوارا غير يسهي. وبعد ميد سياغ جار تكوض تجرا تكوكوض وكنا ديك الزمضة كيسمي كيني وحشة حازة صافي توي ما ام كتبيغ كن سياقي mais après سالحة après ميد بوغ لا ما كنقارن سالحة quand même خدمة شوية. ذاكي هني les professionnels سارحين très bien يتبي normal mais كيني غندير خديدات كوكرا. هنايا شوفوا سبحان الله هذه الكلبة واسمها تيتا راهي تقارع فيه حتى يكمل باش تديه للخرفان الاخرين عندي يماه، ما حبش تروح. شوفوا كيفاش قعدت تحس فيه في الاخير. شوفوا كيفاش كي ناض هذاك الخروف كملنا له، شوفوا كيفاش داتو حتى ليماه سبحان الله، خاطر هي اللي تعس فيهم، هي اللي تسرحهم حتى يشبعوا ومن بعد ترجعهم للدار. وكي جبنا هذا الخروف اقسم بالله قعدت عند راسنا حتى كملنا له ومن بعد داتو عند يماه. لكن كي دنيا والله سبحان الله تيتا تقجو تاكينا قيمة تاع سيد زمالة كي حالا ميس نكفا ميس نكفا إثروح ثبوثا كودس ميد يماس ثواس تسرح parce que نتا ذهني تاسن حالا مي نكفا تروح ثبوثا كني توزيس مي وهمة والله العظيم الوهمة. ذاكي كولاتنا تقاريش سياقي سياقي parce que وحشة نعدو وحشة حازة parce que يمقصدين قضات صافي غا تبيض ويميس مسكين دغا الحوق كان سياقي mais après والله سارحه وفيغ de la méthode مي بعد يعجبي حي وتخر غالا من كفايه خافيه. هنايا شوفوا كيفاش راه يعلم فيا، هو يقطع بكميات كبيره وانا نقطع غير بشويه، خاطرش كيما قلت لكم خفت الا نقطع له الجلد تاعو. mais بصح ومن بعد تسرحت يديا شويه ومن بعد خدمت حتى انا كملنا الخروف ولا شباب وفرح بروحو وبدا ينقز حففنا له في العيد باش هكذا يجي شباب بزاف. شوفوا كيفاش راني نقطع بشويه، وليدي يعني راهي يلعب راهو فرحان، خاطرش والله العظيم نحبو كي نجو لهذا البلاصه نلقاو روحنا كل واحد واش يدير، ما نحبسوش حتى العشيه. بصح كي تقعد في في الدار مغلوقة هكذاك نهار كامل تدور تدور. هنايا كاين طبيعة، كاين بلايص وين تدور، كاين وين تقعد، كاين تتنفس هواء نقي. بصح كي تقعد في بلاصة مغلوقة، شوفوا كيفاش قلت لكم كيفاش داتو عندي يماه، اقسم بالله ما شاء الله. لقيني غاون دواي ثم كي تبوي غا يمات ثبويث يعني تأسي ثمي يكفى. ذاك إذا نهار ويسين نروح دار تدار تد نغفر وذي يقيما. من بعد سيسينا ذاني نصوب ذا لخيالنا عندها إذا نسعد نهار مزوالو العيد. حبيباتي هنايا رانا في اليوم الثاني تاع العيد، رانا نمشيو باش نكملو نغافرو la famille تاعنا. وبعد مشينا، وبعد كي غفرناهم خلاص رحنا ولينا لوين جوزنا النهار الاول تاع العيد. كملنا عيدنا تم حتى لليل تعشينا، ومن بعد طلعنا لدارنا. هذاك ثورة عثان يانيس يروى ثزيا يروى اللاف اي تفرك اشكي تخطر ما كي لاني خامني قديم انا تفضل كون دافر انت يعجبس الحال يروى اللاف حالة من بوسخة من الناس. كم يثي la vidéo يستوثر كان j'aime، يستوثر les partages، يستوثر les commentaires، خاطر ذوقه هنا ذي ايوا كنا d'avancer غير زداد. حبيباتي لو وصلتوا لهنايا ما تنسونيش بال j'aime، ما تنسونيش بال commentaire اللي يحفزني ويشجعني باش هكذا نكمل ونجيب لكم غير جديد. كملوا la vidéo حتى الاخير خاطرش فيديو ممتع، فيديو بسيط جدا. ان شاء الله يا ربي يعجبكم ونلقى تعاليقكم الجميلة. ذاكي ثورة مدنو غاي حرمي ذي خيالنا ذا خمنا نشايك كي ثبرويط تقوم يقرا ثبرويط وين يسان ثبرويط خاصة تيجمع الفنين وحدس parce que هراوث و même temps توا تاسك صغارون و même temps الشوان وانا وندي بوش كيف يبو حرايا الكلي صافي طوضوك مساكين هكا متشا les barbecues ني مشطح هي ناس ال charbon يمكن ال charbon يتعجب على الريحة بكسومني بصح ما يكاد شايم من سي صغارا تروح مد يقضمي صغارا وثن تصارغم يتكت الفنا النظن فنين كثار ذاك نرجو ما يغيريش كمية la vidéo تاعها ان شاء الله كنت تعجب. هذه هي البرويطه اللي كنت نحكي لكم عليها. عندنا واحد البرويطه قديمة ما نستخدموهاش، حطيناها برك للشوا خاطرش هي واسعة ويجي اللحم فيها بنين، خاطرش tellement واسعة اللحم هذاك يطيب من كل جوانب ويجي بنين بزاف. هنايا يجي بنين تاني بالحطب اللي نجمعوه، ماشي كيما الفحم. الفحم ما يعجبنيش اللحم بالفحم هذاك اللي ينتبع، mais بصح هكذا اقسم بالله يجي بنين وطري ويجي ما شاء الله. هنايا بعد ما النار بدات تهبط نخليوها حتى قريب تطفى ونشويو اللحم تاعنا. هنايا بدينا نوجدو في العشاء تاعنا باش هكذا نتعشاو ونطلعو لدارنا. بنتي راهي طيب في اللحم وانا كنت نطيب في الفريت. تعشينا ومن بعد طلعنا. ان شاء الله يا ربي يعجبكم الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله استمتعتوا مع كولا. خليتكم في امان الله الى فيديو اخر ان شاء الله. لقيتو ما كتويم نكم نسوجا منسيا يبوت très bien ذي تبرويطه مكيونا ني وين يسان تبرويطه تيطقير على خاطر تسبوي très bien. يا خاطر بيان ديني tellement هراوث إريجنا ديال فوكو مانيس صافي شغل وتما بازارا ونديبو من اشكيت ونديني كمية la vidéo متقالة يستثاش طيح نجام ما كنت قرا ملعقة. ونديني لايدن وانت سعيد لايدن وانت مربوحة ان شاء الله. كل سكوت غادي تفف بخير. ونديني جاكون دي لامان جاكون دي تلويث على فيديو نظام ان شاء الله ما يبغى ربو.